بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وما زلنا في فيديوهات شرح وتعليقات على كتاب براهين النبوة للدكتور سامي عامري حفظه الله. واليوم سنتكلم عن الإخبارات الغيبية أو النبوات التي تنبأ بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. في البداية، لو كنت مهتما بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس حتى تأتيك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. من المعجزات التي ذكرها الدكتور سامي عامري في كتابه براهين النبوة ضمن المعجزات الدالة على صدق نبوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن ضمن المعجزات المتواترة إخبار النبي محمد صلى الله عليه وسلم للصحابي عمار بن ياسر إنه ستقتله الفئة الباغية، والكلام عن الفتنة التي دارت بين الصحابة رضوان الله عليهم. هذه المعجزة من ضمن الإخبار بالغيب الذي تكلم به النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أو من ضمن النبوات التي تنبأ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنها ستحدث. وهذا الباب من المعجزات الإخبار بالغيب باب كبير جدا، تحتيه روايات كثيرة جدا صحيحة قالها النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سواء كان إخبار بغيب قريب أو إخبار بغيب بعيد، أو نستطيع أن نقول إنه إخبار بما سيحدث في المستقبل، سواء كان هذا المستقبل قريب أو بعيد. وهكذا نجد في كتب الحديث والسنة والسيرة عشرات الروايات التي تتكلم عن إخبارات النبي محمد صلى الله عليه وسلم الغيبية. إخبار النبي محمد صلى الله عليه وسلم بما سيحدث في المستقبل، سواء كان هذا المستقبل قريب أو بعيد. نجد ان النبي محمد صلى الله عليه وسلم تنبأ بحدوث اشياء كثيرة جدا حدثت وهو ما زال حيا صلى الله عليه وسلم. ونجد ان النبي محمد صلى الله عليه وسلم اخبر باشياء ستحدث بعد وفاته ببضع سنين. ونجد ايضا ان النبي محمد صلى الله عليه وسلم اخبر باشياء ستحدث بعد وفاته بعشرات واحيانا بمئات السنين. باذن الله عز وجل سنخصص فيديو اخر في الكلام عن النبوات التي تنبأ النبي محمد صلى الله عليه وسلم انها ستحدث بعد وفاته بمئات السنين. اما في هذا الفيديو فسنتكلم عن بعض النبوات التي اخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم بحدوثها سواء بعد وفاته بمدة بسيطة أو بعشرات السنين. نبدأ أولا بكلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن قرب وفاته وعن أول أهل بيته لحوقا به بعد موته. هذه الرواية في صحيح البخاري عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: أقبلت فاطمة تمشي كأن مشيتها مشي النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مرحبا بابنتي، ثم أجلسها عن يمينه أو عن شماله، ثم أصر إليها فبكت، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما تبكين؟ ثم أسر إليها حديثا فضحكت، فقالت أمنا عائشة رضي الله عنها: ما رأيتك اليوم فرحا أقرب من حزن، فسألتها عما قال. يعني أمنا عائشة بتسأل فاطمة رضي الله عنها النبي قال لك ايه؟ فقالت: أسر إلي إن جبريل كان يعارضني القرآن كل سنة مرة، وإنه عارضني العام مرتين، ولا أراه إلا حضر أجلي، وإنك أول أهل بيتي لحاقا بي. فبكت فاطمة رضي الله عنها، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: أما ترضين أن تكوني سيدة أهل الجنة أو سيدة نساء المؤمنين؟ فضحكت لذلك فاطمة رضي الله عنها. وثابت بالفعل في التاريخ الإسلامي أن فاطمة بنت النبي محمد صلى الله عليه وسلم هي أول حد من أهل بيت النبي يموت بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. جزء كبير جدا من الإخبار بالغيب اللي النبي محمد صلى الله عليه وسلم تنبأ به إخبار النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن أحوال أمته بعد وفاته صلى الله عليه وسلم. من ضمن إخبار النبي عن أحوال أمته بعد وفاته كلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن الفتنة بين الصحابة. أغلب أحداث الفتنة التي دارت بين الصحابة أخبر بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل حدوثها أصلا. ونجد أحيانا أن في بعض الناس بيحاولوا يستغلوا أحداث الفتنة بين الصحابة علشان يشككوا في الإسلام والتاريخ الإسلامي، وبيتغفلوا إن أحداث الفتنة بين الصحابة من أكبر أدلة نبوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأن النبي نفسه تنبأ بهذه الأحداث
قبل موته. من أجمل الكتب اللي بتتكلم عن الفتنة بين الصحابة وبتبين هذا الوجه إن أغلب اللي حدث في هذه الفتنة تنبأ بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم، كتاب الفتنة بين الصحابة للشيخ محمد حسان، ربنا يغفر له ويرحمنا جميعا. سنستعرض بعض الروايات التي تتنبأ بأحداث الفتنة بين الصحابة. هذه الرواية موجودة في صحيح البخاري. النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيكلم الصحابة بيقول لهم: هل ترون ما أرى؟ قالوا لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإني لأرى الفتن تقع خلال بيوتكم كوقع القطر. الإمام النووي بيعلق على هذه الرواية قائلا: والتشبيه بمواقع القطر في الكثرة والعموم، أي أنها كثيرة وتعم الناس لا تختص بها طائفة، وهذه إشارة إلى الحروب الجارية بينهم كوقعة الجمل وصفين والحرة ومقتل عثمان ومقتل الحسين رضي الله عنهم وغير ذلك، وفيه معجزة ظاهرة له صلى الله عليه وسلم أنه أخبر بهذه الفتن قبل أن تحدث أصلا. الغريب أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم تنبأ بتفاصيل دقيقة جدا فيما يخص هذه الفتن. من ضمن هذه التفاصيل الدقيقة كلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وإنه هيموت شهيد، وإنه هيكون باب مغلق للفتنة، وإن الفتنة ستحدث بعد موت عمر بن الخطاب رضي الله عنه. هذه الرواية في صحيح البخاري. عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتنة؟ يعني كانت هناك روايات كثيرة الصحابة نقلوها عن النبي صلى الله عليه وسلم بتتكلم عن الفتنة اللي هتحدث بعد موته. من أحفظ الصحابة لهذه الأخبار حذيفة رضي الله عنه. قال حذيفة ردا على عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أنا أحفظ كما قال. فعمر بن الخطاب رضي الله عنه قال له: هات إنك لجريء. فحذيفة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فتنة الرجل في أهله وماله وجاره تكفرها الصلاة والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال له: ليست هذه، أنا مش بتكلم عن الفتنة بشكل عام، بتكلم عن الفتنة الخاصة اللي النبي محمد صلى الله عليه وسلم تكلم عنها اللي هتحدث بين الصحابة. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: ليست هذه، ولكن التي تموج كموج البحر. قال: يا أمير المؤمنين، حذيفة بيرد عليه قال: يا أمير المؤمنين، لا بأس عليك منها، ما تخافش من الفتنة دي. ليه بقى؟ إن بينك وبينها بابا مغلقا، يعني الكلام ده مش هيحصل في عهدك، مش هيحصل في وفاتك. عمر بن الخطاب رضي الله عنه فهم الرمز. يعني ايه بينك وبينها بابا مغلقا؟ يعني يقصد حياة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فسيدنا عمر سأل قال: يفتح الباب أو يكسر؟ قال حذيفة: لا، بل يكسر. قال عمر: ذاك أحرى أن لا يغلق. يعني بما إن الباب هيتكسر ده معناه إنه مش هيتقفل تاني، وستظل الفتن مستمرة في أمة الإسلام. حذيفة في النهاية قال بأن هذا الباب هو عمر بن الخطاب رضي الله عنه، ومعنى إن الباب هيكسر إن عمر بن الخطاب هيقتل، وبعد قتل عمر بن الخطاب رضي الله عنه ستنتشر الفتنة بين الصحابة. أيضا رواية أخرى مشهورة جدا في صحيح البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد على جبل أحد وأبو بكر وعمر وعثمان، فرجف الجبل، جبل أحد اتهز. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: أثبت أحد، فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. مين اللي صعد الجبل؟ النبي محمد وأبو بكر وعمر وعثمان. النبي قال للجبل بعد ما تهز: أثبت أحد، فإنما عليك نبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وصديق أبو بكر الصديق، وشهيدان. النبي تنبأ بأن عمر وعثمان هيموتوا مقتولين شهداء. رواية أخرى في صحيح البخاري تتكلم عن أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أخبر بالفتنة اللي هتحصل لعثمان بن عفان رضي الله عنه، وإنه هيموت شهيد.
هذه الرواية عن أبي موسى الأشعري: توضأ في بيته ثم خرج فقال: لألزمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أكونن معه يومي هذا. الرواية فيها إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ذهب إلى بئر اسمه بئر أريس، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم جالس جوه على البئر، وأبو موسى الأشعري واقف على باب البئر من بره. فأبو موسى الأشعري رضي الله عنه قال: لأكونن بواب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني هفضل واقف له على الباب، أي حد يجي هبلغ النبي الأول وبعدين أبقى أدخله لما يأذن النبي بذلك. فالرواية تقول إن أبو بكر الصديق جاء لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فالنبي قال لأبو موسى الأشعري قبل ما يدخله: ائذن له وبشره بالجنة. وبعدين جاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فالنبي قال لأبو موسى الأشعري: ائذن له وبشره بالجنة. وبعدين جاء عثمان بن عفان رضي الله عنه، فالنبي قال لأبو موسى الأشعري: ائذن له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. فهكذا تنبأ النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن عثمان بن عفان بالذات في بلوى معينة ستصيبه وله الجنة بسبب صبره على هذه البلوى. أيضا من ضمن التفاصيل اللي النبي محمد صلى الله عليه وسلم تكلم عنها فيما يخص فتنة عثمان أو البلوى التي أصابت عثمان بن عفان رضي الله عنه، إن في ناس هيحاولوا يخلعوه من منصبه، فلما يحاولوا ده هو لا يستجيب لهم. وهكذا كرد على بعض الناس اللي كانوا بيقولوا ما كان الأفضل إن عثمان بن عفان رضي الله عنه يترك الحكم للناس اللي ثاروا عليه، بنقول إن عثمان بن عفان رضي الله عنه التزم بالكلام اللي قال به النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الرواية موجودة في صحيح سنن الترمذي للإمام الألباني. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول لعثمان بن عفان رضي الله عنه: يا عثمان، إنه لعل الله يقمصك قميصا، فإن أرادوك على خلعه فلا تخلعه لهم. القميص اللي هي الخلافة، وفي ناس هتبقى عاوزة تاخد الخلافة منك، ما توافقهمش وما تعملش اللي هم عايزين. الإمام المباركفوري في كتابه تحفة الأحوذي يعلق على هذه الرواية قائلا: يعني إن قصدوا عزلك عن الخلافة فلا تعزل نفسك عنها لأجلهم، لكونك على الحق وكونهم على الباطل. ولهذا الحديث فإن عثمان بن عفان رضي الله عنه لم يعزل نفسه حين حاصروه يوم الدار. هو كان في داره والناس حصرته، هو مرضيش يتنازل عن الخلافة بسبب تمسكه بكلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أيضا من ضمن التفاصيل التي تكلم عنها النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأخبر بها قبل أن تحدث الكلام عن قتل عمار بن ياسر رضي الله عنه. الرواية موجودة في صحيح البخاري إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال لعمار: تقتلك الفئة الباغية. وبالفعل حدث كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فقتل عمار على يد طائفة معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه، وهي الطائفة التي بغت على طائفة علي بن أبي طالب رضي الله عنه. هذا الحديث عند العلماء المتخصصين وصل إلى حد التواتر. والإمام السيوطي في كتابه الخصائص الكبرى يقول: رواه من الصحابة 17. ونلاحظ أن هذه الرواية مشهورة جدا عند السنة وعند الشيعة، وهي صحيحة عند الاثنين، السنة والشيعة، حتى إن الشيعة بيستدلوا بهذه الرواية للدلالة على أن طائفة علي بن أبي طالب كانت هي على الحق، وبما أن طائفة معاوية هي التي قتلت عمار فهي الطائفة الباغية كما تنبأ النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الإمام النووي يعلق على هذه الرواية قائلا: وفيه معجزة ظاهرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم من أوجه، منها أن عمارا يموت قتيلا، وأنه يقتله مسلمون، وأنهم بغاة، وأن الصحابة يقاتلون، وأنهم يكونون فرقتين باغية وغيرها، وكل هذا قد وقع مثل فلق الصبح، صلى الله وسلم على رسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. يبقى بالتالي حتى الآن ذكرنا مجموعة من الروايات التي تبدأ ب
إخبار النبي محمد صلى الله عليه وسلم بقرب وفاته، وبأن فاطمة رضي الله عنها أول أهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم لحوقا به صلى الله عليه وسلم بعد موته، وإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أخبر إن بعد وفاته ستكون فتن شديدة ما بين المسلمين، وتكلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن تفاصيل كثيرة فيما يخص هذه الفتنة. قال أولا بأن عمر بن الخطاب رضي الله عنه سيقتل ويموت شهيدا، وسيكون عمر بن الخطاب رضي الله عنه باب مغلق يمنع الفتنة، وهذا الباب سيكسر. وتكلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن عثمان بن عفان، وإن الناس هيعزلوه، وإن عثمان بن عفان رضي الله عنه يجب أن يتمسك بالخلافة وما يطوعهمش. وتكلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن عمار، وإن الفئة الباغية هي التي ستقتله، وكل هذه التفاصيل حدثت كما أخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ننتقل لبعض الروايات التي تتكلم عن الفتوحات الإسلامية التي بشر بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه الرواية في صحيح مسلم. النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيسأل الصحابي عبد الرحمن بن عوف: إذا فتحت عليكم فارس والروم أي قوم أنتم؟ يعني حالكم هيبقى إيه لما تحصل هذه الفتوحات؟ قال عبد الرحمن بن عوف: نقول كما أمرنا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو غير ذلك، تتنافسون، ثم تتحاسدون، ثم تتدابرون، ثم تتباغضون، ثم تنطلقون في مساكين المهاجرين فتجعلون بعضهم على رقاب بعض. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم تنبأ عن الفتوحات التي ستحدث بعد موته، وأيضا بالفتن التي ستدور بين الصحابة. رواية أخرى موجودة في صحيح مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم قوم من قبل المغرب. المهم ان جابر بن عبد الله رضي الله عنه راح يسمع النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيقول للناس دي ايه. فجابر بن عبد الله بيقول: فحفظت منه 4 كلمات اعدهن في يدي، يعني بيعدهم كده: تغزون جزيرة العرب فيفتحها الله، أول بشرى، ثم فارس فيفتحها الله، ثم تغزون الروم فيفتحها الله، ثم تغزون الدجال فيفتحه الله. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم تنبأ بأن أول حاجة هتحصل إن الأمة الإسلامية ستتمكن من جزيرة العرب وهتسيطر تماما على جزيرة العرب، وبعد ما تسيطر تماما على جزيرة العرب هتفتح بلاد فارس، وبعد ما تفتح بلاد فارس هتفتح بلاد الروم، وبعد فتح الروم سيأتي الدجال. فالصحابة نفسهم قالوا: يا جابر، لا نرى الدجال يخرج حتى تفتح الروم. فكده بقت واضحة ان احنا هنفتح الروم اولا ثم يأتي الدجال. رواية أخرى موجودة أيضا في صحيح البخاري: النبي محمد صلى الله عليه وسلم جاءه رجل فشكى إليه الفاقة، ثم أتاه آخر فشكى إليه قطع السبيل، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عدي، هل رأيت الحيرة؟ مكان يعني. قلت: لم أرها وقد أنبئت عليها، يعني سمعت عنها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن طالت بك الحياة لترين الضعينة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة ولا تخاف أحدا إلا الله. يعني النبي محمد صلى الله عليه وسلم تنبأ بعموم الأمن لدرجة ان المرأة ممكن ترتحل من المكان ده الحيرة لغاية مكة وما يبقاش فيه اي شيء في الطريق يخوفها. الكلام ده وقتها ما كانش حاصل. فهذا الصحابي عدي بيقول في نفسه ايه؟ قلت فيما بيني وبين نفسي: فأين دعار طيء؟ يعني فين العالم الوحشة دي بتوع طيء اللي بيقطعوا الطريق؟ بمعنى كأنه بيقول في نفسه أكيد في حاجة هتحصل لدعار طيء أو لأي أسباب تمنع الأمن في هذا الطريق. المهم ان النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيكمل وبيقول: ولئن طالت بك حياة لتفتحن كنوز كسرى. فهذا الصحابي بيقول: كسرى بن هرمز. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كسرى بن هرمز. ولئن طالت بك حياة لترين الرجل يخرج ملء كفه من ذهب أو فضة يطلب من يقبله
فلا يجد أحدا يقبله منه. في نهاية الرواية هذا الصحابي عدي يقول: فرأيت الضعينة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة لا تخاف إلا الله، وكنت في من افتتح كنوز كسرى بن هرمز، ولئن طالت بكم الحياة لترون ما قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم. عدي يقصد في النهاية الزمن اللي فيه ان الواحد يمسك ذهب او فضة يجي يديه لحد ما يرضاش ياخده. بعض العلماء يقولون بأن هذا بالفعل تحقق في زمن الخليفة عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه، وان بيت مال المسلمين فاض بالمال في زمنه لدرجة ان الخليفة عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه كان بيدور على اي باب يصرف فيه هذا المال ولم يجد، لأنه لم يعد هناك فقراء من أمة المسلمين في عهده. رواية أخرى موجودة في السلسلة الصحيحة للإمام الألباني، هذه الرواية تتنبأ بفتح القسطنطينية، وبالفعل تم فتح مدينة القسطنطينية على يد الإمام محمد الفاتح. الرواية تقول إن الصحابي عبد الله بن عمرو بن العاص قال: بينما نحن حول رسول الله صلى الله عليه وسلم نكتب، إذ سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي المدينتين تفتح أولا، القسطنطينية أو روميا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مدينة هرقل تفتح أولا، يعني القسطنطينية. وهذه الروايات من أعظم الأدلة على صدق نبوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأن فتح القسطنطينية تم بعد وفاة النبي بمئات السنين. نختم بالرواية الموجودة في صحيح مسلم والتي تتكلم عن فتح مصر، وهذا حدث بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم ستفتحون أرضا يذكر فيها القيراط، فاستوصوا بأهلها خيرا فإن لهم ذمة ورحمة. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. سردنا مجموعة كبيرة من الروايات التي فيها قطعا ولا شك إخبارات بالغيب وإخبارات بأشياء ستحدث في المستقبل، سواء كانت المستقبل القريب أو المستقبل البعيد. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.